هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الجزء الثاني من دليل تغيير غلاف لأب تأبلينوف 80E5 سنقوم بشرح الخطوات اللازمة لتغيير الغلاف بشكل آمن وفعال. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة مثل مفكات البراغي، أدوات فتح الأجهزة، وغطاء بديل للجهاز. تحضير الجهاز. تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل جميع الكابلات. من الأفضل أيضا إزالة البطارية إذا كان ذلك ممكنا. فتح الغلاف الخلفي باستخدام مفك البراغي. قم بإزالة البراغي التي تثبت الغلاف الخلفي. احرص على الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن. استخدم أداة فتح الجهاز للبدء في فصل الغلاف الخلفي برفق. فحص المكونات الداخلية. بعد فتح الغلاف تحقق من عدم وجود أي مكونات تالفة أو متضررة. إذا وجدت أي مشاكل يمكنك الاستفادة من خيارات التشخيص المجاني التي نقدمها. إزالة الغلاف القديم. بعد التأكد من سلامة المكونات قم بإزالة الغلاف القديم برفق. تأكد من عدم إتلاف أي كابلات أو مكونات داخلية أثناء هذه العملية. تركيب الغلاف الجديد. قم بتثبيت الغلاف الجديد بعناية وابتعد عن أي ضغط زائد على الأجزاء الداخلية. تأكد من تطابق الغلاف بشكل جيد مع هيكل الجهاز. إعادة تجميع الجهاز. بعد تركيب الغلاف الجديد أعيد تركيب الغلاف الخلفي وثبت البراغي بشكل آمن. اختبار الجهاز. قبل تشغيل الجهاز قم بمراجعة جميع الاتصالات والتأكد من عدم وجود قطع غير مثبتة. بعد ذلك قم بتشغيل الجهاز وتحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. إذا كنت تشعر بعدم الراحة في إجراء هذه العملية بنفسك يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل التي نقدمها. سنقوم بتقدير تكلفة الإصلاح قبل بدء العمل مما يوفر لك الشفافية والراحة. اتباع هذه الخطوات بعناية سيساعدك على استبدال غلاف لأب تأبلينوف 80E5 بنجاح. لا تتردد في طرح أي استفسارات أو طلب المساعدة في حال واجهت أي صعوبات أثناء العملية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.